في بنت عم تكتب عني شروي غروي، مين هي؟ ما بعرف. شو أكتر شي بكرهه؟ هو الكذب وكلمة بحبك. رح نوقف، تعبت لأنه تصوير ولا. أنا تعبان. مين هاد؟ ما بعرفه. يعني بحب كل شي جاهز، أنا ما بحب كل شي تأخير. شفتك هز ال portable باش تبان عليا في ستاري، زيد مالي وزيد داري. معنا هلا 3 كروت بدنا نوزعهم على بعض، بدنا نشوف مين بيربح. اللي بيربح رح يحكي هو. مرحبا، ان شاء الله 27 شهر رح روح على بروكسل، في عرس هنيك ان شاء الله. اللي بده يشوفني يروح هنيك. I ran down 11 flights. Love in this world, the food, time to just sit and smoke. And I thought to myself, and I never got anywhere because you blew me so full of hot air. It's goddamn time you heard that. روح ليك البسلات سرقوه حطوه هون. 2 3 4.